السلام عليكم أحبائي. اليوم درك نبداو في البارتي الثانية. البارتي الأولى ديجا كنت حطيتها، هذه البارتي الثانية تاع لي تيب دي تامب et les pumps. وشي هما هادو حنتعرفوا عليهم. En tant que la première ligne de défense هي l'immunité innée، نعرفوها هادي. عندها وشي عندها un effet rapide et réponse non spécifique، هادي نعرفوها. et reconnaître عندها reconnaître des motifs communs à plusieurs antigènes. تعرف لنا على عدة انتيجين، عدة أنواع ولا دي موتيف تاع لي زانتيجين، هادي نعرفوها. هذا لي زانتيجين واش فيه دو تيب دو سينيال دو دانجي. وش هما لي دي ا ام بي لو بي ا ام بي. هي لابريفياسيون هادي بالانجلي. لو بي ا ام بي هو واش معناته en français؟ معناته la motif moléculaire de la reconnaissance des pathogènes. Le M هي la motif moléculaire de reconnaissance de microbes. M هي microbe وpathogène P. فهمتها؟ وهذيك le motif moléculaire de la reconnaissance de dommages. دركا واش قلنا عندنا deux types de signal de danger. هادوما deux types تاع les antigènes، les signaux تاع danger تاع l'antigène. عندنا le PAMP ولا DAMP. le PAMP او le MAMP هادوما يجيو مع بعضهم. هادوما وين نلقاوهم؟ هما يكونوا في لا ستركتور اكزوجين سيغ لا ميكرو اورغانيزم. اوكي، عندنا لو دي ام بي لو دوماج هذا اندري خلل في لي سيلول تاعنا بعد لداخل نلقاوهم كيما الكانسير ولا نلقاوهم لداخل اندوجين. لا ستركتور تاعهم تكون اندوجين في لا ميكرو اورغانيزم ولا اندوجين في الاورغانيزم تاعنا. هادوما قادرين يكونوا مع بعضهم. واش حيديرونا؟ هادي رياكسيون d'immunité innée, d'interaction relativement spécifique avec des récepteurs de soins comme le PRR. هذا aussi عنده كور وحده، هذه مجرد introduction. عندنا أول هذا هو اللي درت هنا في الكور وقد تعودنا فيه وركزت لنا عليه. باش اسكو تجيبو في الاكزامان ولا لا. عند immunity innée عندها تتعرف لنا مخي على l'antigène قلنا عنده دي تيب دي سينيو دامب اي بامب ولا لو بي ا ام بي. نقدر نقولو ام ا ام بي كي يكون ميكروب، كي يكون باثوجين ولا فيروس نقولو بي. هادو فيزوز يعطيونا انفلاماسيون، سوا انفلاماسيون ستيريل سوا انفلاماسيون نون ستيريل. نون ستيريل واش معناتها؟ صافي معناتها ان بريزونس دي باثوجين. هادو كابابل يكونوا فيزوز باغ واش؟ باغ ان اجون فيزيك. نقدروا يكونوا انفلاماسيون ستيريل و نون ستيريل، يقدروا يكونوا فيزوز مع بعضها، كاين اجون فيزيك يخليهم فيزوز يتواجدوا في دو. ومن بعد واش تصرالنا بعد الانفلاماسيون؟ تصرالنا فا ديفلوبي ا ايمينيتي ادابتاتيف. هادي كنا في ايمينيتي اني ولات انفلاماسيون ستيريل انفلاماسيون نون ستيريل، نقدروا يكونوا مع بعضهم باغ اجون فيزيك. بعديك كي يكونوا مع بعضهم باغ اجون فيزيك حتصرالنا ديفلوبمون ا ايمينيتي ادابتاتيف. هما لو بي بعديك واش حتصل لا ريكونيسونس دو بي ا ام بي ولا دي ا ام بي reconnu par le PRR. هما لي ريسبتور تاع لي سوا تاعنا. درك حنحكموا الواحد كل نوع بالتفصيل. وش هما لي كاركتيرستيك تاعو، وش هما لي زيكزامبل عليه. قلنا لي بي ا ام بي ولا دي ا ام بي واش نقولوا له؟ هو موتيف موليكولير دو لا ريكونيسونس دي باثوجين ولا تاع ميكروب. عندنا لو بروميير لين دو ديفونس واش هو de la réponse واش هو؟ هما لي سيليل دندريتيك ماكروفاج لي سيليل انكا. هادو واش يديروا؟ sont activés par motifs moléculaires conservés au sein. هما يكتيفيونا يتاكتيفاو par motifs moléculaires conservés في الجسم تاعنا. قالك de différents types de micro-organismes. عطانا هادي لو باب تيزي بي ام بي باركار لي جنغواي هادي جنواي ولا واش عم هادي درت انا مثال ما باليش وش. المهم لا علينا. عندنا لي كاركتيرستيك تاعو. عندنا لي بي ام بي هذا لي كاركتيرستيك تاعو. واش قالك عليه؟ قالك هو ما كانش دون لي سيليل اوت.
ما نلقاوهوش في لا سيلول اوت. قالك ils sont communs à de nombreux des micro-organismes. هو مشترك عند مجموعة من الميكرو اورغانيزم. علاه؟ باسكو عندهم نفس قالك اكسبريمي بار toutes les pathogènes du même taxon. باسكو الميكرو اورغانيزم عندهم تاكسون هكا يتكسبريميو به هو نفسه عند الميكرو اورغانيزم كل. هذا الثاني. ثالث caractéristique تاعوش ils sont la plus souvent indispensables à la pathogénicité des micro-organismes et essentiels à suivre. هذا الثالث. الرابع قالك ce sont des motifs structuraux répétés à la surface de pathogène. هنا ديما قلنا هو ديما في la surface ولا exogène. هو invariant structure invariante. عندنا لي زيكزامبل على هذوما اللي معروفين على بي ان بي. عندنا الفلاجيلين هو بكتيري نوع من البكتيريا، هذا هو يعتبر بي ان بي. عندنا لو بوليساكاريد جرام نيجاتيف هو سي بي ان بي. عندنا لو ايران دوبل برا هو سي بي ان بي. عندنا لو مانوز ام ا ان ان او اس. لو مانوز هو سي يعتبر من نوع من بي ان بي. عندنا لابتيوغليكان هو جرام بوزيتيف وسي يعتبر من بي ان بي. اسيد ليبوتيكويك ادين ديميتيلي ليزيموزان وغليكوبروتين دو باروا دو فيروس وسي يعتبر بي ام بي. هما تقدروا كي نعود انا نكسبليكي تحبسوا الفيديو اكتبوا انت. الناس اللي ما تحضرش الفيديو ده سبيسيالمون الناس اللي ما تحضرش لي كور. عندنا درك لي ميكانيزم تاع البي ام بي هذا كيفاه يمشي. عندنا لو بي ام بي في اندوير ان كاسكاد دو سيناليزاسيون. كي تصرالنا كاسكاد دو سيناليزاسيون سوا كوندويزون انفلاماسيون ولا اكتيف لا ترانسميسيون دو فامي ان اف كا بيتا. Transcription de famille en FKB. Ça fait la cascade de signalisation de PAMP تعطينا زوج حوايج. Conduisant l'inflammation ولا activant la transcription de famille en FKB. هادم في زوز هيتعرفوا par des cellules d'immunité innée. تعطينا réponse spécifique. Activation différentielle des cellules infectées. هذا ملخص تاع الميكانيزم تاع ال PAMP. دركا نروحو لا موتيف موليكولير دو ريبونس دان ليسيون. ليزيون هو لو دوماج. نقدروا نسميوه هكا واضح ما نتحركش. نقدروا نسميوه سي الارمين. صافي لو دوماج هذا دي ا ام بي ليسيون ولا الارمين ولا دوماج. قالك ديما اي ساجي ان ليغون اندوجين كما قلتها لكم في الاول ديما يكون داخل دون لو رول dans le rôle de signaler un danger en une lésion. هو هيعطينا danger signaler un danger في l'organisme تاعنا. قالك si signaux de danger soit altérés كيما la cellule cancérogène soit irritant chimique soit polluant soit perturbation physique et la force ionique. Il s'agit d'un groupe très hétérogène de molécules olésées. صافي هو لي جروب تاعو تكون hétérogène تاع الحاجة تاع لي molécules فيها دوماج. Il peut également engendrer par infection dans زوج حوايج. هاي le facteur inducteur exogène ولا اندوجين. كاين زوج حوايج نقدر نديرو قلنا اندوجين ولا اكزوجين. دون لو فاكتور انديكتي اندوجين ولا دو فاكتور انديكتي اكزوجين ولا اندوجين. اندوجين هذه بريزون دان لا ميموار سيميلتاني اللي قاعدة نصور وقاعدة نقرا البورتابل عادي شويه. معرفتش كيفاه بوزيسيون نحكم فيها البورتابل بالكم جديد. Il agit des motifs intracellulaires. Il agit des motifs intracellulaires libérés dans différentes situations.
فهي libère le DAMP dans différentes situations comme la mort cellulaire comme le HMGB1 interleukine IL1 alpha et IL33 au cours du choc au cours du choc hémorragique ولا الإسشيمي hémorragique وش عندنا libéré le HCP ولا le أديان الياغين هادوما حوايج الحياة ليبرين الحياة يتفرزون. حاجة أخرى هي لا ليزيون تيسيلار. لا ليزيون تيسيلار شيميك وفيزيك قد تكون إيبارين ولا تكون سيلفات فيبرونكتين فيبرينوجين. هاي بالكم قد حبسوا حب يكتب على بعديك واش قالتلنا le pli dans l'inflammation chronique عندنا le pli impliqué أكتر حاجة impliqué فيها le DAMP هي dans l'inflammation chronique. قالك former des cristaux d'urate du sodium ce sont de gouttes ou former aussi des pyrophosphate de calcium former aussi des GTP former aussi lipoprotéines oxydées. La production de PTG وش ديرنا هي l'accumulation d'oxydation comme et la production de GTP ça sera par l'accumulation d'oxydation comme le diabète insuline dépendant ou non indépendant voilà le vieillissement هي الخلية كي تكبر